بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمه والله عليم حكيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أن فيكم رسول شيخ بلاش مروحة. لا يرح عليك. بلاش مروحة يا أستاذ. شيخ بلاش مروحة. نو مروحة. نو مروحة. عالي الصوت أكتر من كده. فوليوم شوية، عالي الصوت شوية. أنا بتكلم وصوتي مش مسموع. بلاش مروحة. بتكلم ومش صوت، مفيش صوت ولا. علي شوية، علي. بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أن فيكم رسول الله. ما شاء الله.
اسكنك الله جنة الخلد إن شاء الله. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. الله. شكرا يا جمال. شكرا. الحمد لله. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. تمام. وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمه. زوجة الله الحر العائشة. وإياكم. والله عليم حكيم. والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت
تفيء إلى أمر حلاوة حلو حلو معنى وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر هذا بشر ملك انت ملك كريم والله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله واتقوا الله إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله ما شاء الله تكبير تكبير